السلام عليكم و j'espère راكم bien. كيما وعدتكم، دولة استونيا وكيفية طلب التأشيرة تاع دولة استونيا. دولة استونيا التي تقع في شمال اوروبا وفيها نسبة قبول كبيرة بالبزاف بالنسبة لبقية دول الاتحاد الاوروبي. دولة استونيا تابعة للاتحاد الاوروبي وتقع في شمال قارة اوروبا وفيها نسبة قبول كبيرة بزاف. كما قلت لكم، 98% من الطلبات مقبولة، approuvée في فيزا استونيا. خاوتي، bon، نبدو بالاستماره. استماره لازم تعمرها، تعمر فيها les coordonnées تاعك، les informations personnelles تاعك. فيها 13 pages خاوتي. دوك ندخلوا ونشوفوا كيفاش تعمر وندير لكم الرابط تلقاه الفوق في صندوق الوصف خاوتي. المهم هنا خوتي رانا في le site تاع الفيزا استونيا. نبدو ان شاء الله على بركة الله. Bon، nom de famille نديرو كمال. Nom de naissance هذا خليه خاوي. لهنا دير par exemple خالد. La date de naissance، date de naissance نديرو 1994 avril 3. صح. Identifiant personnel، identifiant personnel تلقاه في النكوة صاحبي، هذاك رقم التعريف الوطني. نديرو واحد من رسالنا هكا باش نوريكم كيفاش. Lieu de naissance نديرو par exemple مستغانم، Algérie، pays de naissance. ونجو لهنايا قالك نديرو la traduction. Citoyenneté actuelle، معناتها nationalité تاعك actuelle، ديرو Algérie. Citoyenneté à la naissance نديرو كذلك Algérie. Nationalité d'autre pays نديرو Algérie، ما عندناش. Sexe homme، marié ولا célibataire ولا veuve مطلق، veuve هجال ولا divorcé مطلق ولا. C'est bon، عمرناهم، نزيدو vers la page suivante. يعني صوالح ساهلين خاوتي. سما قولوا لا تروح l'agence بعد شحال يقول لك، سما غير تا وحدك وتريقل اموراتك صاحبي. صح. لهنا اش قال لك؟ Type de document de voyage، عندنا passeport ordinaire. Le numéro de son document de voyage، هنا ديروا رقم جواز السفر، رقم جواز السفر délivré par l'Algérie. La date de délivrance نديرو par exemple 2022 mars، 1er mars 2022 و jusqu'au 2032. Date d'expiration 2 مارس 2032، انتهاء الصلاحية تاع جواز السفر تاعك. لهنا اش قالوا لنا؟ المهم خاوتي، هذا ال formulaire زعما ماشي حاجة كبيره، كاين 13 pages اللي تعمرها صاحبي ومن بعد t'imprimer هم وتزيدهم في ال dossier. دروك انا ما غاديش نجم نعمرهم كاع صاحبي باه ما نضيعوش بزاف وقت. Vivez-vous dans votre pays d'origine ou votre pays de citoyenneté؟ قال لك هنا راك ساكن في البلد الاصلي تاعك ولا في بلد واحد اخر؟ خاوتي اللي ما يفهموش français دير عربيه، arabe، traduction باه نفهمكم. ها سما ماشي obligé انا نكمل نجاوب عليهم كاع. هل تعيش في بلدك الاصلي او بلدك الذي تحمل جنسيته؟ دير بلد الاصلي، نعم. راك فاهمني؟ انت لا تدرس حاليا او تعمل او متقاعد؟ هذه en cas ما تخدم ما تقرا ما والو، cliquer عليها. دير المهنة الحالية واسم صاحب العمل او مؤسسة اللي تخدم فيها صاحبي. المهم صوالح تاعك هادو تعمرهم حبيبي. C'est bon، كاين 13 صفحه، انا ما خاطش كون نجاوب عليهم كاع غادي la vidéo تجي طويلة وتجي سابطه بزاف وتعييكم من بعد. راك فاهمني ولا لا؟ سما هاد الصوالح personnels تاعك راك تضيفهم في la vidéo خاوتي. المهم خاوتي، انا ما نجمتش نعمر كامل ال formulaire، راني وريت لكم كيفاش، وريت لك كيفاش دير la traduction وغادي تعمر 13 pages. خاطر كون نعمرها كاع غادي فيديو نلقى فيه 15 دقيقه، والمتابعين تاعي الله يبارك مقلقين بالبزاف، ما يبغوش الهضرة بزاف. لا علينا، نتسمى نغطسو direct في صلب الموضوع هنا. لا علينا خاوتي، راك عمرت ال formulaire تاعك complet وكاع، غادي t'imprimer صاحبي. بخصوص الملف، الملف كباقي دول الاتحاد الاوروبي، غادي يخلي لك le lien لهنايا الفوق صاحبي في صندوق الوصف، يخرجك direct في الوثائق اللازمة باش تدفع فيزا تاع استونيا صاحبي، بالتفصيل الممل، بال traitement تاع ال dossier على حساب les dates، كلشي غادي غير تفرج تفهم كلشي صاحبي. سما كملنا لهنايا مع ال dossier، بقات في حقوق التاشيره اللي تخلصها في القنصليه 60 اورو، 60 اورو بما يعاود واحد 1,400,000 هكا، 1,400,000. لا علينا، دروك جات في السفارة القنصليه اللي تدفع فيها. الملف تاعك. كاين هنا في الجزائر ما كاش قنصليه تاع استونيا، كاين في القاهرة ولا كاين في تركيا. الناس كاين بزاف اللي عنده فيزا سياحية تاع تركيا، ينجم يروح يدفع في تركيا. sinon الا ماش باغي تكسر الراس، انا je préfère يروح مصر، القاهرة كاينه السفارة تما. الفيزا تاع مصر صاحبي 48 ساعة ولا تجيك الكترونية بالخف، تروح تدفع وتعاود تولي صاحبي، نسبه القبول 98%، سما شك كبير انك تدي الفيزا صاحبي. ال traitement de dossier تاعك باش يرجعوا لك est-ce que ديت ولا ما ديت صاحبي، 15 يوم ويرجعوا لك ان شاء الله خبر يفرحك ويزهيك. وربي يحفظكم خوتي، دعمونا في القناة تاع اليوتيوب صاحبي، دير j'aime و commenter، وربي يحفظكم وصحة شريبتكم ان شاء الله.